إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عز عن الشبيه وعن الند وعن المثيل وعن النظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فوصية الله تعالى للأولين والآخرين تقواه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. من اتقى الله وقاه، ومن كل خير أعطاه، ومن كل شر كفاه. من اتقى الله نصره وآواه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، يقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا، كتاب الله وسنتي. فمن أراد العزة ومن أراد الهداية فعليه بكتاب الله عز وجل. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، للتي هي أكمل وأحسن وأجمل في العبادات وفي العقائد وفي السلوك وفي التعامل مع الله عز وجل، وفي التعامل مع الناس، وفي التعامل مع النفس. لذلك فإن خير ما نتحدث عنه آيات من كتاب الله عز وجل. سورة سماها الله عز وجل سورة الحجرات، هي عند العلماء مجمع الأخلاق ومجمع الآداب. فيها أدب للناس مع ربهم ومع رسولهم صلى الله عليه وسلم، وأدب للناس مع أنفسهم ومع غيرهم من الخلق. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. نهانا الله عز وجل عن التقدم بين يدي الله ورسوله، أن نتقدم بأقوالنا أو بأعمالنا أو بآرائنا أو بأفهامنا، أن نتقدم على قول الله أو قول الرسول، أو أن نقول على الله أو نقول على الرسول صلى الله عليه وسلم ما لا نعلم، أو أن نفتي في شريعة الله قبل أن نعلم قول الله وقول رسوله صلى الله عليه وسلم. فلا يجوز لمسلم يؤمن بالله واليوم الآخر أن يتقدم على الله وعلى رسوله بقول، وأن يسبقه بالقول قبل أن يعلم حكمه، ثم إذا علم الحكم وعلم أمر الله تعالى في هذه النازلة فلا يجوز له أن يخالف هذا الأمر، ولا يجوز له أن يقدم رأيه أو فكره أو ظنه على أمر الله تعالى وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم، بل الواجب التسليم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ما كان للمؤمنين إلا أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فإذا جاءك الأمر عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم فقل سمعت وأطعت، واتبع قول الله تعالى وقول رسوله صلى الله عليه وسلم. ثم أمرنا الله عز وجل بأدب ثان مع رسوله صلى الله عليه وسلم، وهو خفض الصوت وعدم رفع الصوت في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. فنهانا بقوله: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. فلا ننادي نبي الله صلى الله عليه وسلم باسمه المجرد،
والله تعالى من تكريمه لرسوله صلى الله عليه وسلم لم يناده في القرآن باسمه المجرد، فالله تعالى قال في كتابه يا موسى وقال يا إبراهيم، ولكن لم يقل يا محمد، وإنما قال يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وقال يا أيها النبي اتق الله، فناداه الله بوصف النبوة وبوصف الرسالة تكريما له صلى الله عليه وسلم. فكذلك نحن لا يحق لنا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم أن نناديه باسمه المجرد إجلالا له وإكراما له صلى الله عليه وسلم، وإنما ينادى بوصف الرسالة وبوصف النبوة. وأيضا لا يرفع الصوت ولا يجهر له بالنداء المرتفع، لأن النداء المرتفع ليس من الأدب مع الناس، فضلا أن يكون أدبا مع سيد الخلق صلى الله عليه وسلم. فالله تعالى أدب الصحابة رضي الله عنهم بأن يخفضوا أصواتهم وأن يخافتوا عند الحديث مع النبي صلى الله عليه وسلم كمالا في الأدب وإجلالا وتقديرا واحتراما لحامل الرسالة عليه أفضل الصلاة والسلام. وكذلك نحن بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم علينا أن نتأدب في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن لا نجهر بالقول ولا نرفع أصواتنا على الحقيقة. ومن الجهر بالقول ومن رفع الصوت على صوت النبي صلى الله عليه وسلم أن يتقدم الإنسان برأيه وقوله فوق قول النبي صلى الله عليه وسلم. فبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم لا يجوز لنا أن نرفع أصواتنا فوق صوت سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا جاءنا الأمر عن نبينا صلى الله عليه وسلم وسمعنا حديثه وسمعنا حكمه وأمره ونهيه، فعلينا أن نذعن وأن نقول سمعنا وأطعنا، ولا نرفع أصواتنا بأفكار أو آراء أو ظنون أو اقتراحات مخالفة لقول النبي صلى الله عليه وسلم، فإن هذا من الجهر بالقول ومن رفع القول فوق قول النبي صلى الله عليه وسلم. فمن خالف ذلك فإنه يخشى عليه أن يقع في الوعيد الشديد. قال الله عز وجل لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. فإن الذي يقدم رأيه وفكره وحكمه على قول النبي صلى الله عليه وسلم وإن صام وصلى وحج فإنه يخشى عليه أن يدخل في هذا الوعيد، وهو أن يحبط عمله وأن لا يقبل هذا العمل، وما قدمه من دعوة ومن خير وما قدمه من توجيه للناس وما قدمه من عبادة، يخشى عليه أن يحبط هذا العمل، لأنه قدم رأيه وفكره وحكمه على قول النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا مزلق خطير ننصح إخواننا المسلمين خاصة من أصحاب الفكر وأصحاب الأقلام وأصحاب الإعلام وأصحاب السياسات والعلماء والدعاة وأصحاب المناهج المتعددة ليحذروا وليكونوا في حساسية شديدة مع قول النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا جاءنا القول عن الله وعن الرسول صلى الله عليه وسلم نقول سمعنا وأطعنا، ولا رأي لنا ولا حكم لنا مع حكم النبي صلى الله عليه وسلم، بل الواجب الإذعان والواجب التسليم. أيها الأحبة الكرام، امتدح الله عز وجل الذين يغضون أصواتهم في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ويحترمونه، وقال الله عز وجل إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، أي أخلصها للتقوى. فلا شك أن الأدب مع الله ومع الرسول صلى الله عليه وسلم هو من إخلاص التقوى ومن إكرام الله عز وجل وتوفيقه لك أيها المسلم. فإذا رأيت الرجل يتبع السنة فاعلم أنه موفق، إذا رأيت الرجل يستسلم للسنة فاعلم أنه على هدى وعلى نور، وأن هذا من توفيق الله عز وجل له.
كان الصحابة رضي الله عنهم لا يكثرون من سؤال النبي صلى الله عليه وسلم. ولو حسبت السؤالات التي وردت في القرآن، يسألونك عن الأهلة، يسألونك عن المحيض، يسألونك عن اليتامى، أسئلة قليلة جدا في القرآن مقارنة بما يحتاجه الصحابة رضي الله عنهم من أدبهم مع النبي صلى الله عليه وسلم. بل كانوا يفرحون بالغريب وبالأعرابي الذي يأتي من خارج المدينة حتى يسأل النبي صلى الله عليه وسلم، وهم يستمعون لهذه السؤالات ويعلمون ويعرفون إجابتها من إجابة النبي صلى الله عليه وسلم. إذن كان الصحابة رضي الله عنهم وهم أشد الناس توقيرا للنبي صلى الله عليه وسلم كانوا من أقل الناس سؤالا وإلحاحا على النبي صلى الله عليه وسلم، بل ينتظرون الوحي وينتظرون ما يقوله النبي صلى الله عليه وسلم لهم ليبادروا إلى الإجابة. لذلك كانوا يخافتون حتى لا تكاد تسمع قول أحدهم. ولما جاءت المرأة المجادلة وسألت النبي صلى الله عليه وسلم عما قاله زوجها وحرم هذا الزوج، وأنزل الله عز وجل سورة المجادلة: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما، تقول عائشة رضي الله عنها: إني بجوارهما ولا أسمع صوتها، من شدة خفضها للصوت، والله تعالى من فوق 7 سماوات مستو على عرشه بائن من خلقه سبحانه وتعالى، سمع قولها وسمع مجادلتها. إذن كان الصحابة رضي الله عنهم على مستوى عال من التوقير والإجلال لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. والواجب على العلماء وعلى طلبة العلم حينما يتعاملون مع السنة ويتعاملون مع الفقه أيضا أن يكون قصدهم الأول هو معرفة قصد الشارع الحكيم من هذا النص ومن هذا الدليل. وإن اختلاف فهم العلماء في النصوص هو أمر محترم، ونحن نحترم أقوال العلماء وخلافهم في فهم النص، ولكننا أبدا لا نقبل من يعارض أصل النصوص أو يرد قول الله وقول الرسول صلى الله عليه وسلم لرأيه أو لفهمه أو لتقليد آبائه وأجداده وأشياخه ومتبوعيه، فهذا غير مقبول أبدا. وكل العلماء قالها الإمام أبو حنيفة رحمه الله، وقالها الإمام مالك رحمه الله، وقالها الإمام الشافعي رحمه الله، وقالها الإمام أحمد رحمهم الله، كلهم قالوا إذا صح الحديث فهو مذهبي. فهم كلهم مجمعون على اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن قد يكون هنالك اختلاف في فهم بعض النصوص لأدلة كثيرة يعرفها العلماء ويعرفها طلبة العلم، وهي أسباب اختلاف العلماء في النصوص، ولكنهم جميعا مجمعون على اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نتبع نبينا صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام والأئمة العظام الذين حملوا لواء هذا الدين من أئمة الفقه 4 المتبوعين وأئمة الحديث: الإمام البخاري والإمام مسلم والإمام أحمد والإمام أبي داود والنسائي والترمذي وابن ماجه وغيرهم من أئمة الحديث وأئمة العلم وأئمة الفقه الذين تلقوا هذا الدين وهذه السنة ومحصوها ودققوها وأمضوا أعمارهم في فهمها وفي محاولة الجمع بين النصوص التي قد يكون في ظاهرها شيء من التعارض، وفي استنباط الأحكام الفقهية العملية من أدلتها التفصيلية. هذه الجهود العظيمة التي قام بها العلماء هي في دائرة اتباع السنة، وفي دائرة محاولة معرفة مقصد الشارع الحكيم وما كان يقصد بالآيات، النصوص الآيات والأحاديث، لاتباعها ولأجل تطبيقها. فلا شك أن هذا من غض الصوت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم،
ومن إخلاص الإيمان والتقوى في القلب أن نجعل مقصدنا عند معرفة الأدلة ليس الانتصار لمذاهبنا أو لآرائنا أو لأفكارنا. عندما نقرأ النصوص الشرعية من الكتاب والسنة، وعندما نورد الأدلة ونحقق في الأقوال، ليس لأجل أن ننتصر لأنفسنا أو لأشياخنا أو لسياستنا، ولكن لأجل أن نعرف مقصد الشارع الحكيم فنتبع ما يريده الله وما يريده الرسول صلى الله عليه وسلم. وكما قال الشاطبي رحمه الله: إن الشارع الحكيم أراد إخراج المكلفين من داعية أهوائهم إلى مقصد الشرع العظيم. فهذا هو الذي يجب أن نتربى عليه وأن نربي عليه طلابنا وتلاميذنا وعامة الناس، وهو أن نجعل رضا الله عز وجل هو مقصدنا، وأن نجعل قراءتنا للنصوص لقصد الاتباع وليس لقصد التقليد، وليس لقصد الانتصار للنفس أو للأشياخ. أسأل الله عز وجل أن يدلنا وإياكم على الحق، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. أيها الإخوة المسلمون، ثم إن الله عز وجل ذم الأعراب الذين كان يأتون وينادون النبي صلى الله عليه وسلم من وراء بيوته ومن وراء حجراته ويرفعون الصوت ويقولون: اخرج لنا يا محمد. فالله عز وجل ذمهم وقال: إن الذين ينادونك من وراء الحجرات، وهي حجرات النبي صلى الله عليه وسلم وبيوته التي يسكن فيها هو وأهله، قال: إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون، ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. أيها الأحبة، هذه السورة العظيمة التي اشتملت على الآداب العظام، وفي مقدمتها الأدب مع الله والأدب مع كلامه والأدب مع رسوله صلى الله عليه وسلم والأدب مع سنته، أيضا اشتملت على آداب عظيمة هي سبب قوة الأمة واجتماعها وائتلافها، وهي أنها حثت على كل ما يؤدي إلى اجتماع الأمة واتفاقها واتحادها وتراحمها، وحذرت من كل ما يسبب الفرقة والنزاع، وأول ذلك الشائعات والاستماع إلى قالة السوء. فقال الله عز وجل بعد هذه الآيات التي تلوناها: قال: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. تبينوا، تثبتوا، تأكدوا، تتبعوا الأخبار. إذا جاءكم أحد بخبر عن المؤمنين وعن إخوانكم المسلمين فعليكم أن تتأكدوا، خاصة إذا كانت من الأخبار المثيرة أو من الأخبار السيئة، فيجب علينا أن نتأكد ولا نبادر إلى اتهام إخواننا المسلمين في عقائدهم أو في مناهجهم أو في أخلاقهم أو في بيوتهم أو في أحوالهم. يجب أن نحسن الظن بالمسلمين، لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. يجب أن نظن بالمسلمين الخير وأنهم يريدون الخير، وأن نحسن الظن بهم أيا كانوا، حتى ولو كان عندهم تقصير، فلا بد أن نحسن الظن بالمسلمين، وأن نزكي صدورنا وقلوبنا، وأن نجعلها طاهرة، وأن نجعل نفوسنا زكية وطيبة تجاه إخواننا المسلمين، حتى وإن جاءتنا عنهم الأخبار السيئة فلا بد أن نحسن الظن وأن نتأكد وأن نتثبت، حتى لا نأخذ المسلم بالتهمة وبالظن ثم يتبين لنا خلاف ذلك فنصبح على فعلنا هذا من النادمين لأننا أخطأنا في حق المسلمين. ويعظم هذا الحق إذا كان في حق العلماء وقادة الأمة من الحكام ومن المسؤولين ومن العلماء، علماء الشريعة، فهنا أيضا حقهم أعظم، لأن ظن السوء بهم له تأثير أكبر على جماعة المسلمين. فظن السوء بالعلماء وبطلبة العلم وبالدعاة وبالأخيار يسقط هيبتهم، بل يسقط الدين ويجعل الناس يتهمون الدين ذاته ويظنون السوء بكل حملة الدين وحملة العلم، حتى إذا وجدنا تقصيرا
فنناصح ونبذل النصيحة، ولا نشهر ولا نفضح ولا نخبر الناس بسوءات إخواننا المسلمين. كذلك الحكام والمسؤولين علينا ألا نشهر بهم، لأنهم سبب لحفظ الأمن في البلاد. فإذا اتهمنا الحكام والمسؤولين عند ذلك يحدث نوع من عدم الثقة عند العامة، فيتجرأ الفساق والمجرمون وتحدث الفوضى في البلاد، ويحدث القتل ويحدث المصائب والمشاكل. فهذا ليس من الأدب، بل أدبنا القرآن أن نحسن الظن بالمسلمين، وإذا سمعنا خبرا سيئا فلا بد أن نتثبت وأن نتعقل. فإن علمنا أن هذا الخبر سيء فلا ننشره ولا نذيعه، وإنما نبذل ما نستطيع في الإصلاح. قال الله عز وجل: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. ما هي هذه الفاحشة؟ هي قالة السوء التي وردت في سورة النور. فقالة السوء لا تذاع، وإذاعتها من الوهن في الأمة الإسلامية، بل يجب أن نذيع الخير وأن ننشر الخير حتى تقوى الأمة وتقوى قلوبها. فهذا أدب عظيم يؤدي إلى تطبيقه يؤدي إلى جمع الأمة وائتلافها. ثم بين الله عز وجل امتنانه على هذه الأمة فقال: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم. العنت هو المشقة، فالنبي صلى الله عليه وسلم أرحم بهذه الأمة من أنفسها، وهو أعلم بها من أنفسها بما علمه الله عز وجل، فهو يتبع قول الله تعالى ووحيه وأمره له سبحانه وتعالى، ولا يسير على هوى الناس. والله عز وجل يقول للناس: لو أن النبي صلى الله عليه وسلم يطيعكم في أهوائكم وفيما تشتهون لحصل لكم العنت والمشقة، ولكن الله عز وجل أعلم بما يصلحكم، وهو يوحي إلى نبيه صلى الله عليه وسلم ما يصلحكم وما فيه خير لكم في الدنيا وفي الآخرة. لكن من منة الله عز وجل ومن فضله علينا وعلى المؤمنين قال: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. أيها المسلمون، إن الله تعالى هو الذي حبب إلينا الإيمان، وهو الذي زينه في قلوبنا، وهو الذي هدانا للإسلام. ليست منتنا وليست قوتنا. والله عز وجل يقول: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، ويقول: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين، ويقول: وقليل من عبادي الشكور. فالله عز وجل قد امتن علينا أن نكون من هؤلاء القليل، وأن لا نكون من الكثرة الكاثرة الذين هم من أهل النار. فالله عز وجل هو الذي أنعم علينا وتفضل علينا وهدانا لهذا الدين العظيم، ليس بقوتنا ولا بعلمنا ولا بفهمنا ولا بنسبنا، وإنما هي منة من الله عز وجل. ويجب علينا أن نشكر الله تعالى الذي هدانا للإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. كم من الناس في ضلالة، كم من الناس يذهبون إلى النار، كم من الناس أعرضوا عن الله عز وجل وما أنعم الله عليهم بالهداية. والله تعالى أنعم عليك وجعلك تسجد له في الوقت الذي يسجدون فيه لغير الله، وجعلك تؤمن به وحده في الوقت الذي يؤمنون به، الذي يؤمن فيه غيرك بتعدد الآلهة، وبعضهم لا يؤمن بشيء. فلله الحمد والمنة على ما أعطى. ثم إن الله عز وجل ذكر لنا أدبا يصب في هذه المصلحة العظيمة، وهي مصلحة الاجتماع والائتلاف واجتماع الأمة التي يجب أن نسعى إليها، وأن يسعى إليها العلماء والدعاة والحكام والساسة وأهل العلم وأهل الإعلام وأهل التعليم والمربين. كلهم يجب أن يسعوا إلى هذا الهدف العظيم، وهو هدف جمع الأمة واتحادها. بين الله عز وجل في حال الخلاف كيف نعمل. قال: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا، أي اختلفوا حتى وصل الخلاف إلى حد الاقتتال، وسماهم مؤمنين.
ولم يخرجهم من دائرة الإيمان، فلا زالوا مؤمنين لكنهم اختلفوا. فهنا لا بد أن تتدخل الأمة للإصلاح بينهم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، والأمر للوجوب كما يقول العلماء. فلا بد أن تتدخل الأمة للإصلاح بين المتخاصمين، سواء كانوا أفرادا أو جماعات، سواء اختلف الزوج مع زوجته، أو اختلف الأخ مع أخيه، أو اختلف الجار مع جيرانه، أو اختلفت جماعة مع جماعة، أو علماء مع علماء، أو دولة مع دولة، أو شعب مع شعب. أي طائفة من المؤمنين اختلفت مع طائفة أخرى فالواجب على بقية المؤمنين أن يتدخلوا بينهم بالصلح، وليس بالإفساد، وليس بتأجيج الصراعات. فعندما يحدث الخلاف بين الزوجين أحيانا يكون تدخل من أهل الزوجين، ولكن تدخل بزيادة الخلاف وبزيادة الشقاق والنزاع، فهذا ليس إصلاحا، بل الإصلاح أن يكون التدخل بالطريقة التي تجمع ولا تفرق، والتي تؤلف ولا تفرق. فالواجب التدخل بالإصلاح، فأصلحوا بينهم. فإن بغت إحداهما وطغت واعتدت وتجاوزت الحد في ظلمها ولم تستجب للإصلاح، فهنا يجب أن يكون الإصلاح ولو بالقوة. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، أي ترجع إلى أمر الله. فهنا لا بد أن يكون الإصلاح بالتدرج وبالتي هي أحسن، حتى إذا لم يمكن الإصلاح إلا بالقوة فيكون الإصلاح بالقوة، لأن الإصلاح والاجتماع والائتلاف مصلحة عليا للأمة المسلمة. لكن إذا رجعت وفاءت، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا. لا بد من التدقيق في العدل والإحسان والمساواة، وعدم غبن طائفة على أخرى، ولا يستمر الضغط والإكراه والقوة بعد الصلح. فإن حصل الصلح وحصل الاجتماع فيجب أن نتوقف عن استخدام الضغط والقوة على هذه الطائفة التي كانت باغية ثم رجعت، لأنهم إذا رجعوا أصبحوا إخواننا ولهم بنا الحقوق مثل ما لنا وما علينا. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء، أي حتى ترجع إلى أمر الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين، لأن الله عز وجل عدل وله العدل المطلق. فالله تعالى لا يرضى الظلم، والله عز وجل حرم الظلم على نفسه وجعله بين الخلق محرما، ونهانا عن الظلم حتى مع غير المسلمين، حتى مع أعدائنا لا يجوز الظلم، وإنما نستخدم القوة في الحفاظ على مكتسباتنا وعلى ديننا، ولكن لا نستخدم الظلم أبدا. فالعدل قيمة مطلقة في الإسلام، أما القوة فهي قيمة نسبية تستخدم في مواطن، وفي مواطن يكون فيها اللين. أما العدل فليس فيه نسبية، وإنما هو عدل مطلق مع كل أحد، مع أعدائنا ومع أصدقائنا ومع أهلنا ومع من نوافقهم ومع من نخالفهم. ثم قرر الله عز وجل ميزانا وقاعدة عظيمة يجب أن نضعها نصب أعيننا، وهي قوله سبحانه بعد هذه الآية: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. أمرنا الله عز وجل بالتقوى لأجل تحقيق المرحمة، وأن نرحم من الله عز وجل وتحقيق الفلاح، وقرر لنا هذه القاعدة إلى يوم الدين: إنما المؤمنون إخوة. مهما اختلفت أجناسهم وألوانهم ولغاتهم وطبقاتهم وغناهم وفقرهم، يجب ألا ننسى هذه القاعدة: إنما المؤمنون إخوة، وهي تتجلى كل يوم 5 مرات في الصلاة. فالصفوف متساوية والناس متواسون وهم سواسية، لا فرق بين غني وفقير
ووزير ووضيع. وتتجلى أعظم في الاجتماع الأعظم في موسم الحج، عندما يكون الناس بلباس واحد ونسك واحد وعلى هيئة واحدة، فالناس سواسية والمؤمنون إخوة. ويجب أن نحقق ما تقتضيه هذه الأخوة من التعاون والتراحم، وما قاله النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. يجب أن نحس بأحوال إخواننا، بآلامهم وآمالهم وتطلعاتهم في بقاع الأرض. أي مسلم أينما كان موقعه، في بلاد في جنوب الأرض أو شمالها، في شرقها أو غربها، يجب أن نحس برابط الأخوة، وأن ألمه ألم لنا، وأن المصيبة الواقعة عليه واقعة علينا، وأن أمله أمل لنا، وأن ما يتمناه من الخير نتمناه نحن أيضا له، وأن نبادله المحبة في الله والمودة لأجل رباط الدين الوثيق ورباط الأخوة الذي يربطنا مع إخواننا المسلمين أينما كانوا، وأن ننصرهم بقدر ما نستطيع، وأن نظهر ونتكلم عن قضاياهم ومآسيهم، وأن ننافح عنهم في المحافل الدولية وأمام العامة بالطريقة التي تخدم الصالح العام ولا تؤدي إلى الضرر على أحد من المسلمين. لا بد أن نحس بهذا الرباط الوثيق العظيم، وهو رباط الأخوة الدينية. ثم بين الله عز وجل لنا أيضا آدابا تخدم هذا الجانب، وإن في مخالفتها نقض لعرى الأخوة وزرع للشقاق وللتنازع. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. السخرية مرفوضة في دين الإسلام، لا يجوز أن نسخر من مسلم أو مسلمة، سواء في جسده أو في خلقه أو في هيئته أو في ماله أو في وضعه أو حتى في تصرفاته، حتى ولو كان عاصيا ولو كان مقصرا فلا نعيره بمعصيته، وإنما يجب أن نكن الاحترام والتقدير لكل المسلمين. وهذا نهي عام للمسلمين والمسلمات أن يسخر بعضهم من بعض. ثم أيضا حرم الله عز وجل علينا التعايب والتعيير، قال: ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، وهي الأسماء التي يسمى بها بعض الناس على سبيل التعيير، وهي ليست أسماءهم الأصلية. فلا يجوز أن نلقب الإنسان ونناديه باسم هو يكرهه، أو نلمزه بعيب فيه، عيب خلقي أو خلقي. فلا يجوز هذا التنابز، ولا يجوز هذا التعيير، ولا تجوز هذه السخرية، لأنها تؤدي إلى الشحناء والبغضاء بين المسلمين، وتقطع أوصالهم، وتوجد الفرقة بينهم، وتشتتهم فيتنازعون ويختلفون، ولا يتحقق المقصد العظيم من مقاصد الإسلام، وهو مقصد الوحدة والتوحيد والاجتماع والائتلاف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، ثم إن الله عز وجل عقب بعد ذلك بآيات تخدم هذه القضية وتصب في هذه المصلحة العظيمة وفي هذا المبدأ من مبادئ الإسلام العظام، وهو مبدأ الوحدة والتوحيد واجتماع الأمة وائتلافها ونبذ كل طريق يؤدي إلى نزاعها وافتراقها. فنهانا الله عز وجل بقوله: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. فنهانا الله عز وجل عن إساءة الظن بالمسلمين، سواء وصلنا عنهم خبر أو لم يصلنا عنهم خبر. فنهانا الله عز وجل عن هذه الخصلة الذميمة، وهي إساءة الظن بالمسلمين واتباع هذه الظنون. اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم في نفسه وإثم فيما يوصل إليه. ثم قال: ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. ولا تجسسوا، لا تتبعوا عورات المسلمين، ولا تتتبعوا أخبارهم ولا ما يدور في داخل بيوتهم، وما أخفوه عنك من حديث أو من حال فهو يخصهم. خصوصيات المسلمين لا يجوز أن تنتهك ولا أن نتدخل فيها ولا أن نتتبعها، بل ما ظهر لك فهو الظاهر، وما لم يظهر لك فلا تتبعه. ولا تجسسوا، قال: ولا يغتب بعضكم بعضا. الغيبة هي ذكرك أخاك بما يكره في غيبته، فلا يجوز أن تذكر أخاك المسلم بسوء وهو غائب عنك. هذا محرم ومن الكبائر التي حذر منها القرآن وحذر عنها النبي صلى الله عليه وسلم، وشبهها الله عز وجل بمثال مكروه للنفوس، فقال: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه؟ أي كرهتم هذا المثل. إن الذي يغتاب أخاه المسلم كمن يأكل لحمه ميتا. فهل يرضى مسلم أن يأكل لحم الميتة أو يأكل لحم أخيه وهو ميت؟ إن الغيبة والنميمة من أسباب عذاب القبر، وهي من الكبائر، وهي سبب لفرقة المسلمين ولزرع الكراهية والبغضاء بينهم، فتجنبوها رحمكم الله. ثم أمرنا الله عز وجل بالتقوى، وقد أمرنا الله عز وجل بالتقوى في هذه السورة عدة مرات. فالذي يحجز عن هذه الأعمال المذمومة هي التقوى، وهي إحساسك بمراقبة الله عز وجل لك، ووضعك للحواجز التي تقيك المعاصي والذنوب، وبالتالي تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية، ولا تتعرض لعذاب الله، وتكون كمن يمشي على الأرض التي فيها شوك تتوقى الشوك بأقدامك. فلا بد من الأمر بالتقوى وتذكية التقوى في قلوبنا وقلوب الناس حتى يتجنبوا هذه المعاصي وهذه الذنوب ولا يقعوا فيها، وهي التي تسبب فرقة الأمة. ومن وقع في شيء منها فإنه يتوب إلى الله عز وجل. لذلك ختم الله تعالى الآية بذكر التوبة وذكر الرحمة، وأن الله تواب رحيم. فتذكر دائما أن الله عز وجل يتوب على من تاب، وأن الله يفرح بتوبة عبده، وأن الله رحيم بخلقه وأرحم بهم من أنفسهم ومن آبائهم وأمهاتهم. فالله عز وجل فتح باب التوبة للمسلم العاصي الذي يريد أن يعود، وفتح باب التوبة للكافر الذي يريد أن يسلم ويدخل في الدين، والله عز وجل سيكفر عنه كل ما مضى من معاصي ومن خطايا ومن ذنوب. بل من رحمة الله عز وجل أن الله تعالى يبدلها حسنات، من رحمة الله تعالى بنا. فعلينا أن نذكي ونفتح للناس باب التوبة والرحمة
وأن نؤكد على صفات الله العظيمة، فكما أنه سبحانه عزيز ذو انتقام وهو الجبار سبحانه وتعالى، فهو أيضا تواب رحيم. ثم قرر الله عز وجل، وأختم بهذه الآية، قاعدة عظيمة: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن الله تعالى جعلنا شعوبا وقبائل، ونوع هذه الألسن وهذه القبائل وهذه الدول وهذه الشعوب ليس لتفاخروا ولا ليعلو بعضكم على بعض، ولكن لتعارفوا. هذه هي الحكمة التعارف. وأما التفاخر والعزة فليست بالشعوب والقبائل وليست بالنسب والحسب، ولكنها بهذه القاعدة التي ذكرت في نفس الآية: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ليست الكرامة بالتفاخر بالشعوب والقبائل والحسب والنسب والمال، وإنما الكرامة بالتقوى. فأتقى الناس هو أكرم الناس. قد يكون هذا التقي إنسانا لا يملك كثيرا من المال ولا شيئا من الحسب والنسب، ولكنه كريم عند الله عز وجل بما وقر في قلبه من الإيمان وبما صدقه من العمل. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير، عليم بأعمالكم وأحوالكم، خبير بقلوبكم. فالتقوى ليست تزينا وليست دعاية وليست مظاهر وليست لباس أو موقف يقفه الإنسان أمام الناس ويقول أنا متقي، أو مظهر أو لباس معين يظهر أمام الناس أنه متقي. فإن الله عز وجل هو العليم، قال عليم خبير، فلا يمكن أن تخادع رب العزة والجلال. وإن خادعت بعض البشر وإن أظهرت لهم التقوى وأنت في حقيقة نفسك مقصر، فإن الله عز وجل يعلم السر وأخفى، عليم بذات الصدور سبحانه وتعالى. فعلينا أن نضع نصب أعيننا مخافة الله ورضا الله وقصد الله عز وجل. عند ذلك أبشر بالتوفيق من الله عز وجل، وسوف يضع الله لك القبول في الأرض، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل إني أحببت فلانا فأحبه فيحبه جبريل، ثم ينادي أهل السماء إن الله أحب، ينادي جبريل في أهل السماء إن الله أحب فلانا فأحبه فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. فالذي يضع القبول في الأرض وفي قلوب الناس هو الله عز وجل، الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، والذي يعلم السر وأخفى، وهو العليم الخبير. فعليك ألا تراعي وجوه الناس، وإنما تراعي الله عز وجل، وتحرص على إرضاء الله عز وجل، وعلى أن تكون قريبا من الله عز وجل، وأن تحقق ما يريده الله تعالى منك. عند ذلك توضع لك المحبة والقبول في قلوب الخلق. ثم اعلموا أيها المسلمون أن من أعظم أيامكم يوم الجمعة، وقد شرع فيه الإكثار من الصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، فأكثروا فيه من الصلاة على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الأئمة الخلفاء المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارض عنهم، اللهم ارض عنهم وجازهم خير ما جازيت صحبا عن رسولهم. اللهم جازهم على ما بلغونا من هذا الدين وما حفظوا من الإسلام. اللهم ارض عن تابعيهم ومن تبعهم، وارض عنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، واخذل الطغاة والملاحدة والمفسدين.
اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك لجمهورية باكستان أن تعمها بالرخاء والأمن والاستقرار، وأن تدفع عنها كيد الكائدين وحسد الحاسدين، وجميع بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلها بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم كن لهم في سوريا وفي العراق وفي ليبيا وفي اليمن وفي بورما وفي كشمير وفي كل مكان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن للمستضعفين من المسلمين، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا، اللهم كن لهم معينا وظهيرا. اللهم انتصر لهم، اللهم انتصر لهم يا راحم المساكين ويا جابر كسر المنكسرين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ليس لهم إلا أنت، اللهم ليس لهم إلا أنت، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. اللهم انتصر لهم، اللهم عليك بالظالمين الطغاة فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بالطغاة الظالمين فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل بهم بأسك ورجزك إله الحق يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسجد الأقصى شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم انصرهم على الصهاينة المحتلين المعتدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك صلاة في المسجد الأقصى قبل الممات وهو محرر مطهر من رجس الصهاينة المعتدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم، ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ووالدي والديهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لهم ولذرياتنا وذرياتهم وأزواجنا وأحبابنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. तमाम अहबाब तशरीफ़ रखें। इख्तिसार के साथ इमाम साहब के खुतबे का खुलासा होगा और उसके बाद नमाज होगी। तशरीफ़ रखें अपनी जगह पर। इमाम साहब ने सबसे पहले खुतबा मसनूना इरशाद फरमाया और उसके बाद तकवा की नसीहत की और फिर फरमाया कि दीन पर कायम रहने का एक ही उसूल है कि हम किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करें। उन्होंने फरमाया कि मैं आपके सामने सूरह हुजरात के चंद अहकामात बयान करना चाहता हूँ जो कि सूरत ऐसी है जिसमें अल्लाह ताला ने तमाम अखलाकी अहकामात अता फरमाए हैं। अल्लाह ताला ने सबसे पहली आयत में हमें इस बात से रोका है कि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे निकलने की कोशिश करें। ये बात हमें सिखाती है कि इल्म के बगैर फतवा देना जायज़ नहीं है और जायज़ नहीं है कि कोई अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात को सुनने के बाद अपनी किसी राय और गुमान को अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात से आगे करे। ज़रूरी ये है कि हम उस बात को सुनने के बाद कहें कि समेअना व अताना। दूसरा अदब हमें यह सिखाया गया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी आवाज़ों को पस्त कर दिया जाए और आपको सिर्फ आपके नाम से ना पुकारा जाए बल्कि अदब के साथ पुकारा जाए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी आपका जिक्र आपके नाम के बजाय रिसालत की तारीफ के साथ किया है। इसी तरह हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया से चले जाने के बाद आपकी मस्जिद में इस अदब को बरकरार रखना चाहिए और आपकी आवाज़ के सामने अपनी आवाज़ों को पस्त करना चाहिए। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के सामने
اپنے اقوال کو پست کر دینا چاہیے۔ کسی کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قول کے سامنے بے ادبی کرتے ہوئے اپنے کسی ظن، رائے یا قول کو اونچا کرے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا یہ ایک ایسا عمل ہے جو تمہارے اعمال کو برباد کر کے رکھے گا اور تمہیں پتہ بھی نہیں معلوم ہوگا۔ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کثرت سوال نہیں کرتے تھے، بلکہ آپ کے بتائے ہوئے جو احکامات تھے ان پر اکتفا کرتے تھے۔ ہمارے علماء کا دین کی فہم میں، نصوص کے فہم میں جو اختلاف ہے، ہم اس کی قدر کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ اور اسی طرح دیگر محدثین کرام تمام کے تمام اس بارے میں متفق ہیں کہ جب صحیح حدیث آ جائے تو وہی ہمارا منہج ہے اور وہی ہمارا دین اور مسلک ہے، مگر ہم اس کے مقابل تقلید جامد کو قبول نہیں کرتے۔ ہم ائمہ محدثین اور فقہاء کی خدمات کے قائل ہیں، لیکن کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی مقدم نہیں کرتے۔ ہمیں ان کی آراء کو، ان کے فہم کو اپنے مسلکوں اور اپنی سیاستوں کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگلی آیات میں اللہ رب العزت نے دیہاتیوں کے چند اعمال جو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرنے کے لیے درست اسلوب اختیار نہیں کرتے تھے اس کی مذمت کی ہے۔ اسی طرح مسلمان معاشروں کی بقا کے لیے اور امن و سلامتی کے لیے اللہ رب العزت نے اگلی آیات میں چند اہم ترین احکامات دیے ہیں، جن میں اہم ترین حکم افواہوں پر کان نہ دھرنا ہے اور جھوٹی باتوں کو تسلیم نہ کرنا ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں حسن ظن رکھنے کا حکم دیا ہے، ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم علماء سے بدظن نہ ہوں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنا احسان گنوایا ہے کہ اللہ نے تم میں اپنا رسول بھیجا ہے، تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو گے تو مشقت میں نہیں پڑو گے، اور اگر دور ہوگے تو مشقت میں پڑ جاؤ گے۔ یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ نے ہمارے لیے دین کو چنا ہے، اس ایمان کو ہمارے لیے مزین کر دیا ہے، اور اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اجتماعیت کی بڑی اہمیت ہے، مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہنا چاہیے۔ اگلی آیات میں اللہ رب العزت نے جو احکامات دیے ہیں وہ اجتماعیت کو برقرار رکھنے کے احکامات ہیں۔ اس سلسلے میں علماء کی، حکمرانوں کی اور آپ میڈیا والوں کی خصوصاً میں کہتا ہوں بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ امت کے اتحاد اور اتفاق کو قائم رکھنے کے لیے کوشاں رہیں۔ اور جب اللہ نے فرمایا فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، تم اپنے بھائیوں کے درمیان اصلاح کروا دیا کرو، یہ امر کا صیغہ ہے، یہ حکم ہے اور یہ ایسا کرنا فرض ہے۔ تو مسلمانوں میں اگر کہیں دراڑ آ جائے باقی مسلمانوں پر فرض ہے کہ وہ ان کے درمیان صلح کروا دے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے کہ یہ صلح عدل پر مبنی ہو، کہ اللہ عادل ہے اور عدل کو پسند فرماتے ہیں، اور زیادتی کرنے والے کے مقابلے میں اگر قوت استعمال کرنی پڑے تو ہم قوت بھی استعمال کر لیں، اس لیے کہ یہ ایسا کرنا اور عدل کو قائم کر کے اصلاح کر دینا یہ زیادہ بڑی مصلحت ہے۔ اگلی آیات میں اللہ رب العزت نے جو بات ہمیں بیان کی ہے اسے ہمارا نصب العین بن جانا چاہیے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انما المؤمنون اخوہ، مومنین آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ ہم دن میں 5 مرتبہ نماز کی ادائیگی میں اس کا عملی مظاہرہ کرتے ہیں، اور حج اس بات کا سب سے بڑا عملی مظہر ہے۔ اس اجتماعیت کو اور اخوت کو برقرار رکھنے کے لیے اگلی آیات میں اللہ رب العزت نے کچھ اور احکامات دیے ہیں کہ اے مسلمانوں آپس میں ایک دوسرے کا تمسخر نہ کرو، ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑاؤ، اور اسی طرح برے القابات سے نہ نوازو اور ایک دوسرے کو عار نہ دلاؤ۔ دوسرے خطبہ میں امام صاحب نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ادب بھی سکھایا ہے کہ دوسروں کے بارے میں بدگمانی نہ پالیں، اس لیے کہ بدگمانی ایک گناہ ہے۔ دوسروں کی ٹوہ میں نہ لگیں، ان کے عیوب کو نہ تلاش کریں کہ یہ بدترین اخلاق ہے۔ غیبت حرام ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے اور مسلمان بھائی کی میت کی بے حرمتی کرنے کے مترادف ہے، اور جو کوئی اگر یہ گناہ کر بیٹھا ہے اسے اللہ رب العزت سے توبہ اور استغفار کرنی چاہیے۔ آخر میں امام صاحب نے فرمایا کہ اگلی آیت میں اللہ رب العزت نے ایک عظیم ترین قاعدہ بیان کر دیا ہے، اور وہ یہ قاعدہ ہے کہ اللہ نے تمہارے قبیلے اور رنگ اور نسل مختلف بنائے ہیں صرف اس لیے کہ تمہارا تعارف ہو سکے۔ تو اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے۔ اور اللہ نے یہاں پر آیت کو اس بات سے ختم کیا ہے ان اللہ علیم خبیر، اللہ تعالیٰ علیم بھی ہے، جاننے والے بھی ہیں، اس لیے جب تک کوئی شخص اللہ کے سامنے تقوی نہیں اختیار کرتا اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ اللہ بہت زیادہ جانتے ہیں کون تقوی والا ہے۔ آج جمعہ کا دن ہے، یہ سب سے عظیم ترین دن ہے، اللہ کے رسول کا حکم ہے اس دن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام بھیجا جائے۔ تو آپ بھی آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام بھیجیں، اور اس کے بعد امام صاحب نے دعائیں فرمائی ہیں۔ اقول قولی ھذا۔ کاروان دعوت قرآن و حدیث، مرکز جمعیت اہل حدیث پاکستان۔